عسلامة معكم مراد في بروجرافيكس. اليوم باش نشوفوا comment créer un bouton avec Adobe Flash CS3 كما العادة fichier Flash AS 2.0. ناخذوا لوتي rectangle ولا لوتي oval ولا كما نحبوا احنا. انا باش ناخذ لوتي rectangle، باش نعملوا un petit rectangle كيما هكا. من بعد باش نمشيو نسيليكسيونيو الريكتانجل بتاعنا. باغ اكزومبل كي نكليكيو كليك بركة باش سيليكسيوني جوست الاصفر متاعنا بركة، الكونتور يعني الكونتور مش يكون سيليكسيوني. باش نعملو دوبل كليك باش كيكا الكونتور والفورمة متاعنا تكون سيليكسيوني. باش نمشيو نعملو كليك دغوات كونفيرتير اون سامبول، باش ناخدو السامبول متاعنا هو دو تيب بوطون. اوكي هكاكا ولانا نجمو نشوفوه هوني مكتوب عليه symbole 1. On va le renommer en double cliquant sur le symbole متاعنا. نكتبوا له بوطون. اوكي انتري هكا التيب نتاعو بوطون، وانا سميني بوطون. باغ اكزومبل نحطوا له بوطون 1. نمشيو اون دوبل كليك على يعني الريكتانجل نتاعنا. باش ندخلوا في وسطو، باش ندخل في وسطو في اللو عنا في الاو، يعني عنا الفورم نتاعنا هذايا. نمشيو للديسو نتاعنا، يعني باغ اكزومبل في الديسو كيفاش. باغ اكزومبل انت كي تحط الكورسور نتاعنا باغ اكزومبل في الريكتانجل بالضبط يظهر لنا الدواء باش يتبدل الكولور ولا ما يتبدلش. تنشوفوا معنا تنشوفوا مع بعضنا كيفاش. في الديسو باغ اكزومبل نمشيو للديسو وننزلوا F6 باش كيكا يعطينا نفس الريكتانجل. يعطينا نفس الريكتانجل في الديسو. باش نمشيو جوست نبدلوا الكولور نتاعو، نعطيوه كولور باغ اكزومبل روج، ونمشيو للأ بي سي كيف نعطيو F6 ونبدلو الكولور نتاعو. باغ اكزومبل نعطيوها كولور بلو. شنيا لأ بي سي هذيا؟ باغ اكزومبل انت كي نكليك نعملو كليك نقعدو نازلين فهمتني بالسوري على البوطون يقعد يشعل بالازرق. والزون كليكي توا الزون كليكي الزون انا هي باش نكليكي باغ اكزومبل وين باش نكليكيو شنيا وين بالضبط في وسط الريكتانجل هذا. نمشيو ننزلو F6 يعني في وسط الريكتانجل هذا بالضبط. توا نمشيو نعملو روندو نتاعنا كنترول اونتري. عنا روندو باغ اكزومبل كيما حكينا في الاو باش تلقى عنا الاصفر، في الديسو باش تلقى عنا الاحمر، وكي ننزلو نلقاو عنا لا بي سي والزون كليكابل. هاكا شوف كي نخرجو من الريكتانجل ما نجموش نكليكيو. شفت جوست كي ندخلو في الريكتانجل باش نعملو موديفيكاسيون للزون كليكي فهمت. باش نمشيو نكبرو فيها باش نعملو كنترول اونتري. باغ اكزومبل اغز الميم باش يبدا من قبل بشويه من الريكتانجل، يعني يبدا من قبل بشويه من الريكتانجل اللي عملناه احنا اللي كبرناه. شفتوا احنا التاي كيفاش هذيك الزون كليكابل. باغ اكزومبل نجمو زادا نصغرو فيها نردوها باغ اكزومبل في الوسط قد نتاع في وسط، يعني نصغرو فيها اكثر من التاي نتاع. باغ اكزومبل هوني فما حتى شيء، يعني كي نشوف في الوسط قد يعني كي نبعدو طرف اخر. هذيك هي زون كليكي. ان شاء الله التوتو هذا عجبكم. ابيانتو في بروجرافيكس.